صباح النور حبيباتي، كراكم؟ ان شاء الله راكم بخير وبصحه جيدة. نقول لكم عيدكم مبروك، كل عام وانتم بخير ان شاء الله، تعيدوا وتعاودوا. كما راكم تشوفوا اليوم راني معيده في البلاد هذا العام بعد غياب طويل، بعد غياب 4 سنوات. الحمد لله اليوم كتب لي ربي وغادي هذا العام كما نقولوا نعيد انا وليداتي عند اهلي. نقول لكم ان شاء الله عيدكم بالصحة، تهلاو في رواحكم، تكملوا عيدكم بالخير، دمتم.